ما نعرس عليها بنت. ما نعرس عليها. ما نعرس عليها. ويني بنتي؟ ما نعرس عليها بنتك. تضربوا في واحد مربوط ولا خاطركم بوليسية عندكم السلطة؟ شبك يا فوضى؟ هز راسك. ما كسر لك شوفتك أنا يعني. ويني بنتي؟ كني بنتك راحت ولا مخطوفة؟ دوب ما نخرج من هنا نلقاها لك. ومش خوف منك خاطرني رجلة. وانتي تعرف؟ وانتي تعرف؟ بس تنشف السنون يا كتير. باقي تحاربتي على العرس بنيتي؟ ماني قلت لك الشيخ مش مكتوبك. خالتي حليمه شوف لي رجال الشيخ والمقربين منه، نحب نعرف اخبارهم. اي هاني نشوف في واحد منهم قاعد يكبر باش يولي اكبر من الشيخ بيده. نجموش نعرفوا اسم؟ لا بنيتي الاسم لا، اما الراجل القوه قوه ربي سبحانه. زعما تحكي على اللي في بالي؟ شو الربا خليفة بشير؟ بنتي يعلم بالعلم صاحب العلم. اسمعي سالمة بنيتي، ثنيت زنيخة خايبة ظلماتك نهار اللي دخلتك لدار الشيخ، وانت ربي سبحانه وتعالى عطاك كل شيء بكماله. لا الشيخ تخلى عليك في الحلال ولا خليك تشوفي مكتوبك، وانت بنيتي راو مكتوبك يعلم بيه كان ربي سبحانه وتعالى عالم الغيب. اتكلمي بردي قلبك. عايشك خالتي حليمة في الأمان. صبر. سمعت بإبراهيم حلك في شنطة جديدة. الله لا يربحو، تيح على راسه إن شاء الله. لطف مكسح قلبك يا خيتي، عليش عملك؟ نسيت اللي عملوا فيا؟ بعد ما الكافي شنطة القديمة سنين الله طلعتها على ظهري، ومن بعد رميني على طول يده. الحقيقة حتى جنيت قدت روحها كيف على ربي حرامرة. تتمقصص انتي؟ تحب ساقي ما عادش نحطها هوني؟ يزيني عاد نفضلك عليك. وهي شكون اللي ركبها عليا؟ ما هو ذاك الباندي متاعها شورب؟ ولا هي شتشم منه شتيح؟ ما هيش اختيسترة يا هي، هي أصلها جيت تسربي وتنظف. قال لك رجع أقوى من قبل، فرعون على حاله. يهدو ربي، حتى الحبس ما هدوش. أما اسمع تنقول لك فيه، أنا اللي باش نتلهى بيه توا نوريه دنسي كيفاش. أسمعني وانت يكبس روحك هيا ولم علي الموضوع. قال لك جنيت منو كريتو من برناش بيبطا؟ ساعة سبيسي ريا قريبة، والله ما نعرف عليه. لباس خير شوي؟ ما تخافش لباس. الحمد لله يا ربي الحمد لله. مريوم احسبني كيومك، عايش بنتي واللي يسمع كلام كبير والهم تدبيره. انت تحب خالد؟ ايه نحبه مي برنية. اما بوك ما هوش موافق؟ انت تعرف اللي انا عندي خالد برك وما نحبش تصير له مشاكل. عايش بنتي خروح بك لداركم من يدي ليد بوك، وانا نوعدك نقرب ما بيناتكم. عايش بنتي. شوف مريم، الكلام ذايا يبقى بيني انا وياك، ما نحبش خالد يسمع بيه. عايش بنتي. تبكي مسكينه